اهلا وسهلا خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ ياك نتوما بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا اللي تنشاهد مع خوتي العزاز. ايوا يا خوتي، هنا كيف ما تيبان لكم الكسعه ديال الكسكسو. انا درت اليوم الجمعة كسكسو، وراه موجده عاوتاني واحد الحاجة اخرى اللي هي ما عرفواش غتكونوا شفتوها من قبل ولا ما شفتوهاش. هنا دابا ها انا راه تنسكي كسكسو ديالي. ايوا ها نتوما اختكم كتقاد كسكسو، كتقاد الخضرة ديالتها، ومن بعد باش نسقي المريقه. والصراحة اش غنقول لكم، ديك القرعة جات ما شاء الله غزاله، وحق الله الا جات فنه كتحمق. ها نتوما وعطياتها العين حمراء. ايوا صافي. وبطاطا، انا من النوع اللي عزيزه عنده بطاطا، انا من دوك المعجبين ديال البطاطا. اذا ما كانتش بطاطا في الكسكسو راه ما كاين والو الصراحة. انا ما خيزو ما كتهمنيش بزاف، الخضرة كاملة ما كتهمنيش سوا بطاطا. ايوا صافي، هادشي هو اللي كاين اخوتي. ها انا دابا راه كنصايب الخضرة ديالتي، كنستفها فوق الكسكسو ديالي، وباش نعطي الجماعة تاكل. راه تيستناو كسكسو كيف ما كتشوفوا عندنا هنا، ماشي غير عندنا، عند كلشي نهار الجمعة معروف عندنا حنايا في المغرب كسكسو معروف، ضروري ما يكون كسكسو بنهار الجمعة. ايوا صافي، هادشي هو اللي كاين. وها المريقه ديالتي حتى هي خاطره، ما شهيتكم اخوتي والله الا المريقه جات خاطره تبارك الله، جات كتحمق. واش غنقول لكم السر ديال المريقه باش تجي خاطره، مطيشه هي اللي كتعطي، مطيشه هي اللي مطيشه اللي فيها كلشي. اكثرية انا كندير منها 3، كيعجبني كسكسو ما يكون حامض، ما يكون كتكون فيه غير شوية ديك ديال الحموضيه، كتجي واعرة وكتختر حتى المريقه ديالتنا. وما درناش الصراحة فيه الحليب، حيتاش الحليب راه تينفخ، واصلا الحليب اصلا راه خايف تيدير مصران، تيدير بزاف ديال الحاجات. وحنايا تنديرو غير كسكسو بحال هكاك وصافي. الا درنا الحليب كنديرو غير شي مرة في الشهر ولا ما كنديروش كاع، صافي. المرقه زوينة بلا حليب زعما بحال هكاك. ايوا ما نعرفوش نتوما بحالي ولا لا، بعدا انا كتعجبني المريقه بلا حليب والحمص حتى هو وداك الشيء اخوتي جا واعر. كنتمنى يعجبكم هذا الكسكسو اللي صايبت معكم اخوتي اليوم، وكنتمنى يعجبكم هذا الشيء كامل اللي تنوريكم. كنتمنى يعجبكم la vidéo ديالي الزوينين. تنشكرهم بعدا راسي. والحاره ديالتنا حتى هي راه حيدتها من الجرده ديالتنا، درت ليهم 5 ديال لا 4 ديال الحارات، لا 5 ما حسبتهمش، 5 ديال الحارات، حيت حنا من النوع اللي عزيز عنده الحار بزاف بزاف. ودابا نشارك معكم عاوتاني الحار كيفاش كنديروا ليه. ماشي بحال هكا، حنا كنطحنوا هاد الحارة الحمراء، الفلفله حمراء، وكنطحنوا كمون وكنخلطوهم، تيجيو واعرين والله الا. راه شنو نقول لكم، راه هادي حتى زعما ما راه من اكثرية الناس ما تعرفوش هذا الحر هذا، كيجي زوين. وها هو الكسكسو ديالي هنايا بعد ما صورته، وها نتوما قولوا لي كيف جاكم. وها ها البلول ديالي حتى هما كيف جايين. المريقه خاطره ما شاء الله جات غزاله وما شهيتكم. ومن بعد هذا الشيء كامل اخوتي غسلنا المواعن، وها حنا ردناها عاوتاني للحناني كنصايبو في الحنة. واش نقول لكم تشهيت الصراحة الحنة نديرها وحق الله صافي. منين مات با مسكين الله يرحمه، صافي كمل ديك 40 يوم قالت لينا امي ديروا الحنة ما خاصكمش تحزنوا، راه خايب الحزن صافي. وها حنا بدينا كندقنا الحنة، ومنين دقناها حنا بدينا دابا كنصفيوها. ايوا من بعد اخوتي منين نصايبوها، وباش نصايبوها عاوتاني ليدينا ورجلينا. الصراحة الحنة كيما قلت لكم اخوتي، الصراحة الحنة فنه وحق الله الا ولا هذيك اللي كنصايبوها على يدينا كنطحنوها. حنا كنشريوها كارمه، ومن بعد كنشريوها ملي كنجيبوها للدار، عاد كنجيبو الدقاق المهرز وعاد كندقوها. ومن بعد اخوتي ما كندقوها راه ما الصراحة ما راه ما وريتكمش داكشي كامل. شاهدت معكم غير شي حاجة اللي هي قليله، وما راه بزاف حتى هو راه خاصو بزاف ديال سميتو، خاصو بزاف ديال التصوير باش عاد نوريكم كيفاش كندقوها. ومن بعد اخوتي كنردوها كنصفيوها، ملي كنصفيوها عاوتاني كنشدو شي زيف رقيق به باش كنصفيوه كنرويوه للطبسيل صافي، وكنصفيوها. ومن بعد عاوتاني كنعاودوا ليها حتى كتعزل ديك الحنة اللي هي كتكون رطبه بحال ديال الباكيات. راه ديال الباكيات خايبة، راه هذه هي هاد الحنة هي النوع الزوين واللي ما كتمرضش واللي فيها واللي هي زوينة، ما فيها كاع. شي حاجة اللي كتضر. راه فنه فنه غزاله كتحمق، وكنتمنى يعجبكم هادشي كامل. دابا ان شاء الله نشارك معكم داكشي كامل فيها، نشارك معكم الحنة من الاول حتى الاخر، ونشارك معكم عاوتاني الكحول كتصايبو امي حتى هو. ودابا غادي نودع خوتي، يلا تهلاو لي فريسكم، بسلام عليكم.